مساء الخير مشاهدينا ومرحبا بكم في قعدة مع النجوم. اليوم راح نديروا حلقة خاصة، ما جبنا لكمش من الجيل الذهبي، ما جبنا لكم من la jeunesse اللي طالعين en boum. Le groupe Free Clan والقائد تاعهم، خلينا نقولوا شمسو، اللي راهو معنا. مساء الخير ومرحبا في قعدة مع النجوم. مساء النور ريم، يعطيك الصحة على العرضة هذه. نورتنا اليوم. الله يسلمك، نورتونا انتم ثاني. شمسو Free Clan اللي جانا directement من الحفلة تاعو اللي دارت le buzz في الجزائر وكانت مغلقة كامل في ابن زيدون. انا كنت حاضره في احدى الحفلات اللي صرات في الجزائر في قاعة ابن زيدون. Exactement، الحمد لله، في كل مرة نديروا des spectacles كاين اقبال تاع جمهور، حاجة اللي والناس اللي تخلص وتجي تشوف. Voilà، حاجة اللي تشجعنا ولهاد الناس هادوما justement اللي حنا chaque fois نسيو كيفاش نمدوا le meilleur تاعنا باش في كل مرة نمدوا لهم حاجة اللي يستناو فيها. وشاب زربوعي، تظن بلي كي دير الحفلة تاعك راه متوقع بعد 10 ايام، واش تتوقع؟ انا نتوقع يعني ما تقدوش تمشوا برا، يعني طريق غادي تنغلق. الجزائر تنغلق. وهذا خونا انا ننصحه، هو الحمد لله هو عرف وميز وعرف ودار في صاله يعني صغيرة قيسه، فهمتني؟ حنا انا كي من ندير في la Coupole ولا مين ندير ان شاء الله عام جاي ان شاء الله نديرها في ستاد 5 juillet، ايوا بربي ان شاء الله يكونوا زوج اللي عمروا 5 juillet، حسني الله يرحمه وانا، بربي ان شاء الله. مليح هذه الثقة بالنفس في الشاب الصاعد. C'est vrai qu'il a des millions de vues. اليوم اذا موجود اليوم في الحصة تاع قاعدة مع النجوم، c'est que réellement on a reçu des milliers de messages على غنيته الجديده. نسمعوها ونعاودوا نرجعوا للمقابله تاعنا. واه. 1 2 1 2 test zest lest édition باديدو présente زربوعي المقلش حليم شميكلاس، حييني خويا رابح لي درودار جمال سيمون بلون وربيع جوال كيراس بزاف بزاف. تيك تاك طاو يا تيك تاك طاو يا ناس زربوعي وين غني يا تيك تاك طاو يا تيك تاك طاو زربوعي premier والباقي تيك تاك طاو يا تيك تاك طاو زربوعي ضربة خشينة واعرة تيك تاك طاو يا تيك تاك طاو وانا زربوعي يا تيك تاك طاو. ميرسي. شكرا لهذا المقطع، الغنية اللي طلبتوها لنا بكثرة، تيك تاك تاو. حكينا لها تيك تاك تاو. واه، تيك تاك تاو حكمت لي 3 سنين. 3 سنين. 3 سنين واه. شمسو اسمع. Free Clan اللي يكتب تاني وي compose les chansons تاوعو، قداش ياخذوا معاك وقت باش انا في 3 سنين بالك ماشي 3 سنين. Bon، تيك تاك تاو ماذا بيا نعرف واش معناتها parce que ما فهمتش. يعني ما فهم. تيك وتاك وتاو. الله يبارك. تسمى يعني يعني في الاغاني لا، عندها التجارية معنى. اختي، عندها معنى، معنى هي يعني تيك بعد طاك والطاو. الله يبارك، بالك c'est une continuité تاع واش يصرا في la musique جديدة اللي بالك انا ما نقولش، يسامحني الاخ الكريم، بالك ما يعني راح نهضر حاجة اللي ما بالك ما تعجبكش. بصح رايي الشخصي هذا، وين ما نسميش هذا le style راي، parce que le style راي ولا الوهراني كان عنده وقته، كانوا عنده ناس وثاني. واش راك باغي تقول خويا؟ ما الناس الجمهور، انت كنت تشوف les vidéos اللي وصلونا، اللي هو كان شاب زربوعي بال style تاعو اللي هذا اعترف، يعني اللي عرفوه الناس به هكذا، هو حط la caméra والوف موراه تيك تاك تاو، كاع الناس تغني فيها، تسمع عجبهم. هذه يقولوا لها بلغه فرنسية la jalousie، يعني يمين تغير واحد تقول هاك. هذا style من الراي. ما يلحقش العنب يقول لك حامض، فهمتني؟ تسمى قصدك انه شمسو Free Clan ما لحقش العنب. ولا يغير منك؟ واه، انا نقولها صراحة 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 ونقول public. Ça tourne ولا؟ Bon، دقيقه، on coupe. ولا ما تكوبيش. استنى. ما تنجمش خويا تحكي. Bon معليش، هي المقابلة انت t'as le droit de répondre. كيما déjà في تلفزيون تعرف كاميرا تعرف ولا la première fois؟ التلفزيون هو يجوز فيا خويا، انا public اللي عندي في اليوتيوب هذا التلفزيون مش كاع. باين باللي jamais ما. Jamais, jamais. معليش معليش. Bon. يلا. صحه. استغفر الله. Alors C'est vrai. تسمعنا هكذا a cappella دنيا. Un petit extrait, un هايا. petit extrait. قيسوني في البحر وين لا خبر بردو لا يضر ونحاكي الموجات آي ويلي ويلي من البر قلبي صبر وإذا سقسات قولوا لها مات العمر يجرينا خاني الكبر وخواني القدر وزماني فات آي ويلي فات ما رديت الخبر وراها جريت هربت وما عيات. Voilà. برافو. الله يسلمك. برافو. الله برافو. Robotique. هايلة. Robotique. الله هي يسلمك. les robotiques. الله يسلمك. Robotique على واه. على ال live ما يكزيستيش يكزيستي في وانا في عجبوني الاستوديو. كلمات كلمه واحده عجبتني. الكلمات تاعك شو تاعي، نعم. وعجبتني كلمه يسلمك. واحده من قلت قيسوني في البحر. الله يسلمك. والله لا top. الله يسلمك. Par rapport لل robotique اللي حكيت عليه قلت حيي لل robotique في le cas تاعك نتايا par exemple اللي تستعمل فيه robotique parce que ما تعرفش تغني. لا. Certainement. لا ماشي صاحبي. Robotique هو c'est لا، pas le terme. L'autotune. C'est l'autotune. هو اسمه هذا الروح l'autotune. صاحبي ال robotique l'autotune حنايا هذه تكنولوجيا يعني من جات التكنولوجيا انت خدمتها. الى نستعملوها انا نستعملها. تعرف أنا ما غير تستعمل خدمتهاش. باين. لا خويا. لا انت من تغني اخويا ما تغنيش بالميكرو ضبح. انا نقدر ميكرو نغني تكنولوجيا. انا نقدر نغني بلا هذا ميكرو. ضبح ويسمعوا انا نقدر ال concert. نغني بلا ميكرو غني لا. لنا نتايا. لا، غني ما لنا تنجمش. يسمعوا فيك ال public غني لا. لنا. تقدر لا. تغني لنا. انا ما نجمش عندي les exercices de voix في باري يعني ما نجمش نغني دروك يعني نحرق les cordes بصح vocales. الجمهور عندي تاعك- trois cordes vocales alignées راهم مرات شويه يعني من نطلع الباري نسقدهم. تما Donc دركا ما تقدر تعطينا حتى غنيه a cappella الجمهور. Donc c'est ça malheureusement. فيك. لا في اليوتيوب دخلوا اليوتيوب زربوعي مقلش. Donc c'est ça malheureusement كاين الناس اللي تتخبى مور انترنت justement يروح يدير غنيه يقدر يهدر وتخرج الغنيه ومن بعد مغنيه. Lil Wayne par exemple على بالي ما تعرفوش انت. Lil Wayne نعرفه هو رحت نيويورك Lil Wayne par وكنت معاه exemple. قاعد Lil Wayne. باين على حسب جيلي تاعك باين. واه انا كنت معاه وانا وشمت له هنا نسر واه. Par exemple Lil Wayne, c'est un style ريم يعني نحكي مع المذيعه ماذا بك تخليني نكمل l'idée. C'est un style qui demande احترم نفسك. C'est un style qui demande Coupez, s'il vous plaît, coupez, coupez, coupez. يا اخي دوكا حبيت تخليني نكمل l'émission تاعي ولا لا؟ لا دقيقه واحد يهضر خلينا بشويه واحد يهضر واحد بالواد سبحان الله. هو يعطاكي فيا. لا وانت تقول انا ماشي مذيعه. يا خويا كي كون نهضر انت كي تكون تهضر انا نحترمك راني نخليك تهضر كي نهضر انا تدخل روحك فيا. ما تحكيش على l'autotune. نحكي على l'autotune parce que انت كل واحد راهو يهضر على الحاجه اللي هو يدير فيها كل واحد chacun défend ce qu'il fait. انت راني نهضر حاجه اللي logique يا خويا ما تعرفش تغني وما حبيتش تغني ما حبيتش تغني parce que ما تعرفش ماشي parce que الانترنت. انت تسترني داك صاحبي تسترني عادي. هكذا. انت ملي بديت شغل انا هو ال problème تاعك انا ماشي مشكل انا ديرني ما كاشني كاع ديرني ما كاشني. يعني ربي يحفظك. ديرني انت تشيع روحك بال كونك simple كونك naturel. ربي يحفظك. كونك هيا خلاص هاي نعاودوها هاي. اخويا شيعني هوني نتهلا في خويا صوارد كيما. ربي يحفظك خو ربي يحفظك. سامحيني اختي. اسمع هاي. هيا بسم الله. ايا بصح public او حبيبنا ديروا فيه ثقه وانايا في les coulisses سمعته مقبل حاجه a cappella هاك ويعني هو كان ému كما يقولوا كان ému وشاف فيا هكذا خزرني مليح وقال لي خويا عندك la voix golden voice. سامحني ما وهاوليك تامنوه وحبيبي هو اللي شكر لي la voix وديروا فيه الثقه. Bon الحاجه اللي نقدر نقولها انا c'est que حنا واجب علينا باش نشجعوا بعضنا كل فنان يشجع يعني صاحبه. مازال ما سمعتش vraiment la voix تاعك. لا سمعتها في les coulisses. لا ما سمعتهاش. سمعتها. بالك كنت انا لاتي بحاجه واحده اخرى ولكن ان شاء الله في الدار نسمع كاع الامور اللي تعملها ولا شفت باللي تستحق يعني التشجيع انا الاولاني اللي يعني نشجعك. ها كوبو، ها مالك انت، قلت لك شجعني، قلت لك كيفاش نشجعك خويا؟ قلت لك قول لهم la voix. ما نكذب ما قلت لك ما قول لهم. ما نكذبش خويا، ما نكذبش، ما ما كوبي لي هكذايا وانا ما لا، قلت لك قول لهم بلي la voix. ما سمعتليش موسيقى تاعك، كيفاش نكذب عليهم انا خو؟ اخويا قول لهم. انت مريض ولا normal؟ قول لهم، قول لهم انا normal، قول ما لهم. نقول لهمش خويا، ما نقول لهمش، ما نقول لهمش. واني هنايا نتهلا في خويا. ما تهلا فيا، ما وكاين نتهلا فيك صوارد، خويا. كاين كلش. كاين صوارد، كاع الناس عندها صوارد، غير انت اللي عندها صوارد. مالك بيك خويا؟ واش راكم أقول لهم. تجيبوا هاد la catégorie؟ انا ما ريم سمحي لي، ما نقدرش نكمل. الله désolé، ما يريح. نقدرش نكمل والله، ما نقدر نكمل. سيد صلحها. واش تهلا لا فيا؟ صلحها، قول لهم. واش قول لهم تهلا عنده فيا؟ la voix. صلحها، واش قول لهم راك عنده الله la voix. يسهل عليك، قول لهم راه. عنده la voix، قول لهم عنده la voix، وقول لهم انا fan تاعه. تسمى كيفاش؟ قول لهم. كيفاش قول لهم تقولي ولا قول لهم؟ تفهم قول لهم. بالقوه. كيفاش نفهمك تقول لهم؟ بالقوه. القوه. واه، قول لهم. راك طيحت لنا ال niveau، دوك نولوا سيد نهضروا علي. هضرات لي ماشي. دروك تشوف ما تبغوش، قول لهم، قول لهم بلي انت جاب لي ربي fan. ماكش normal. قول لهم باللي انت لو راك كان ماشي fan. l'émission عباك بلي نكسرك. شو يعني ندير؟ الا وليت تهدر لي على مريض القوه صاحبي تكسرني. وليت تهدر لي على تعرف القوه. البراكي حشم داير. على روحك، حشم على غادي روحك. نطربقك. راك قدام الناس قول لهم قادر انا fan روحك. تاعه، وقول لهم عنده voix ما شاء الله. ولا ما بغيتش غادي l'émission تتبلع، انت تتبلع. l'émission تبلع على وانا روحها. نبلع. انت تتبلع. l'émission إيوا. شوف، l'émission تبلع على روحها. انا ما عندك ما تقضي لي، وتحب قوه دبزه، تحب لا، ماشي بالعقاله. قوة. كيما تحب ريم، معليش، نقدر ن intervenir الا حبيتو l'émission تكمل. انا ماذا بيا نهضر مع ال public واحد الحاجه، نقول لل public باللي هذا الانسان، وإلا انتم فحوله قولي ولا له. وكاع la production فحوله، ماذا بيا نقول واحد الحقيقه، انه هذا السيد ما يغنيش، ما يعرفش يغني، ما عنده حتى حاجه، ما عنده حتى صله بالفن. جا ليا قال لي غني بالسيف، اقول لهم نعرف نغني بالسيف. كوفي. إيه. قال لي قول لهم للناس باللي نعرف نغني بالسيف. هو ما يعرف يغني ما والو. donc les jeunes، نقول لكم نصيحه، ما تسمعوش العباد كيما راك هادوما. تغبرت صاحبي. الا نقدر. راك تغبرت، كمل. اه. كمل، راك واش تغبرت. دير لي، دير واش تحب. نغبروك. دير واش تحب. مشاهدينا الكرام، نقول لكم حاجه، انا هذا شمسو فريكلاي نحبه بزاف، وانا حكمناه بالواعره. شايف في روحك شمسو. bébé. شمسو، je te présente شمسو. يا خويا، يا خويا، يا شمسو خويا. وسنين شمسو. حكمناك وسنين، بالواعره. عرفتو، bien sûr عرفتو، ما على باليش كيفاش ما ديزات جوكر. ما على باليش كيفاش تخبى لي مر. انا كنت قاعد نشوف غير في ال brillant هذاك، عباك كان شاعل. كان راك مقلق. vous m'avez eu، نشوفك vous m'avez eu، الله غالب، la pression تاع الخدمه، la pression تاع الموسيقى، c'est du travail. الموسيقى فيها بزاف جهد، والانسان كي يشوف واحد اللي يحب يكسر الموسيقى، c'est une réaction normale. donc واش نقول لك يا خو؟ تاعك وقول لهم شمسو فريكلان حكموني بالواعره. شمسو فريكلان حكموني بالوعره، ريم غزالي وشمسو ديزا جوكر. برافو.